السلام عليكم الاخوان، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله غادي نقدم لكم جلابه ديال الشخمه الحرة، الشخمه الوزانيه كيف ما كتشوفوا. للاخ محمد من مدينة اكادير، زي ما معنا الخياطة السفيفه بوزه، اللهم بارك. سفيفه المرمى ماشي د الماكينة، العقيدات بلديين على عقيقة، السفيفه في القب من الداخل، السفيفه في الكم على برا كيف ما بغى الزبون. خماسيه اللهم بارك، الشبيكات خماسيه حتى اللقاع، انتم كتشوفوا. بالصحة والراحة السي محمد. voilà نوريكم الجلابية كيفاش طلعات، اللهم بارك. هادي الشخمه، هاد اللون هذا راه مطلوب بزاف، خدمنا فيه العام فايت اللهم بارك les commandes كثار، وهاد العام حنا بدينا. مرحبا بالاخوان، اللي بغى شي حاجة يتواصل معنا، العبار راه ياخذو عند خياط قريب ليه، ولا حنا نساعدو كيفاش يشد العبار. الخياطة هادو تحت الطلب كنخدموهم، يعني ماشي واجدين. حنا السي محمد غادي نديروها في l'emballage ونصيفطوها لك لمدينة زاكوره، انت من اكادير وخدام في زاكوره. تحياتي لكم وشكرا جزيلا. هما les modèles ديالهم ديال الشخمه الوزانيه الحرة، مازال غيدخلوا الوينات. بارطاجيو هذا الفيديو، تحياتي لكم.